في الحوسه اللي انا فيها، مش عارف اعمل معهم ايه، مليانين مشاكل، سكان وغلا، ومفيش حاجه نافعه معاهم، لا مرض قادر عليهم ولا فتنه بتفرق بينهم. أنا جهزت فريق المتطوعين اللي هيسافر معايا عشان حملة التوعية في المناطق الساحلية اللي حضرتك جدتها يا دكتور. برافو يا سليم، أنت والمتطوعين بتقوموا بدور مهم جدا، أهم من الدور اللي احنا بنعمله هنا في المستشفى. أنتوا بتعلموا الناس إزاي يحافظوا على البيئة، وبكده بتقل نسب الإصابة بالأمراض عموما، مش بس مرض السرطان. وعشان كده أنا وسارة وعلاء وكل أصحابنا متحمسين جدا للفكرة، واللي هتكون أول حملاتنا في كل محافظات مصر، وهيكون شعارها 57 طريقة للحفاظ على البيئة. برافو يا سليم. دكتور عاطف، محاضرة سرطان المخ هتبدأ حالا، والخبير الأجنبي وصل. أنا جاي حالا. سليم، أنا لازم أسيبك دلوقتي عشان عندنا محاضرة عن أحدث علاج لسرطان المخ في العالم. إحنا قدرنا إننا نطور أساليب العلاج عندنا، وطلعنا على أحدث أساليب علاج سرطان المخ في العالم، ودلوقتي بنقدر نحدد بكل دقة مكان الورم وتصويره بأحدث أجهزة الأشعة. وبالتالي بنقدر نوصل لمكان الورم ونعالجه بدون إحداث آثار جانبية. وبكده ارتفعت نسبة الشفاء عندنا بحمد الله. برافو، it's good. دي فعلا احسن طرق علاج في العالم كله. يا ترى كل واحد فيكم عارف هو هيعمل ايه وناوي على ايه، واللي على اساسه هيبقى هو زعيم لامراض الكون؟ انا كزعيم الجهل والخرافات واكتر واحد مش فاهم في حاجه، فكرت عن جهل وقله درايه ان اعشر جوه عقول الناس وازود الامراض الاجتماعيه اللي هي سبب اساسي للامراض الخطيره في الكون كله. اما انا بقى فهخلي الناس تبلغ الخطر، وكل واحد يحقد على اللي جنبه، الصغير على الكبير، والغني على الفقير، والرفيع على التخين. ولما الحقد يزيد ويزيد الدنيا بقى ايه؟ هتولع. اما انا فهشغلهم في طابور العيش واسعار الزيت والحديد والاسمنت، وساعتها يبقى قابلني لو حد فكر غير في نفسه، ولما كله يقول يلا نفسي الدنيا هتخرب. هو ده الشغل. ايوه هو ده الشغل. شد حيلكم يا رجاله. بيعملوا ايه دول؟ الله الله الله، دول بيصطادوا في منطقة ملوثة حلوة قوي، وحيرة سيدي مليانة تلوث وعوالم، يعني كل السمك غير صالح للاستهلاك الآدمي. بعد فرصتك يا سرطان، فرصتك يا السرطين. فينك يا عدو النجاح؟ فينكم يا خطرين يا محترمين؟ شد القلوع يا مراكبي، بكره الربوع يا مراكبي، شد القلوع يا مراكبي. ايدك على ايدي، شوف وصلنا لايه، شوف سهر ليالينا بالذرة راحت.
قلبنا بيعشق حلمنا ويمشي. هات ايدك على ايدي شوف وصلنا لايه.